قلت لكم الكانتي بلس ديالنا ديال نهار الاثنين، فغادي ياخذنا لي بودروم ديال دياب العجله فيها الكانتي ديالنا. كانتي كيبان صعيب كومبليكي، تجمعوا فيه كاع لي زانغريديون باش انه يكون صعيب. 3 سنين 1800 مترو، كورد ادروات، اونديكاب، دونك كلشي مجموع في هذا الكانتي ديال نهار الاثنين. المهم اونديكاب كيف ما قلت لكم لا ريفيرونس ديال الكورس غادي تكون هي زائد 20، وغادي نجرو في المسافه ديال 1800. ما عرفناش واش لي نيميرو د كورد غيكون عندهم شي تاثير بالنسبه لهاد الباركور ديال دياب ولا لا. بالنسبه لدياب كيف ما كتعرفوا كندوروا ادروات، تيران كي انونسيو سوبل. 3 سنين هو لاج ديال 16 البارطون اللي معنا في الديبار. دونك هذا هو الديباغ ديالنا وديال المعطيات الاوليه بالنسبه للكانتي. كما قلت لكم كانتي كيبان صعيب. درت الاناليز ديالي، حاولت اني نحطكم في الجو، عطيتكم واحد يعني ان فو دو روت باش انكم تبداو بها الكانتي ديالكم وطونطيو لا شونس ديالكم. هادشي اللي كاين، ودابا ندوزو اتاكيو هاد لي 16 بارطون معنا في الديبار. اذا نبداو مع اول بارطون معنا في الديبار رقم 1، بغوك مال ديال 3 سنين. هذا المال هذا اللي شفناه دار البدايه ديالو في ليزونديكاب، وكان ربح لنا اول اونديكاب اللي ب 35 فالور، وكونفيرم لنا في لي كانتي، وخدينا ان 3 بلاص في الكانتي ديال 16 6 اللي خد فيه ان 3 بلاص فالور كانت طالعه. دونك نفس لا فالور اللي غادي يجرب بها غدا هي النيت. المهم عاود لي سباق اللي دار البدايه ديالو في الفونتينبلو في 1800، المسافه ما عندهم معها حتى شي مشكل، فالور كيديرها. دونك كيبان على انه عاود ممكن انه يكونفيرم لنا مره اخرى في هاد لا كاتيجوري ديال لي كانتي بلس. بروميير شانس. رقم 2، ويل بيور. هذا المال ديال 3 سنين، مال اللي من 8 ديال الكورس في الكارير ديالو، 7 كلهم جراهم في البيس اون سابل في بغي. دونك كيبان على انه ان بغي سبيسياليست ديال الرمله. مره واحده اللي شفناه في الكازون كانت في اخر كورسه وكانت في الريكلامي وخدينا كنظن 7 بلاص. فكيبان على انه في هذا الكانتي بهاد لا فالور هذه في الكازون كتبان ميسيون صعيبه. فهذاك الشيء علاش غادي نحطو باغمي لي مور رقم 2 ويل بور باغمي لي مور. رقم 3، فاداليا. هاد لا فيميل ديال 3 سنين غادي تكون اول فيميل معنا في الديبار. 5 ديال لي فيميل غادي يطونطيو لا شونس ديالهم ضد 11 ديال هونغر ايمال، دونك مخلطين. فهاد لا فيميل هادي فيميل اللي شفناها دارت البدايات ديالها في الكانتي بلس ديال 8-7، مشات ملعوبه بالساكونتر، مشات مع كريستوف سوميون، ولكن كانت ان كورس نيجاتيف وما دار شي حاجه كبيره. فمره اخرى لونطوراج ديالها كي انسيسي في هاد لا كاتيجوري هادي، ومره اخرى غادي تلقى كريستوف سوميون فلودو ديالها، لا كازاك ديال البرنس اغا خان. فغادي نعطيها مره اخرى ان شونس، ونعطيها بروميير شونس الرقم 3. رقم 4، كيب فاير. هاد المال ديال 3 سنين، مال اللي يلا عنده 3 ديال الكورس في لاكارير ديالو، و اون بليس غادي يدير البدايات ديالو في لي زونديكاب كانتي. دونك لي زونديكابور استيماو وعطاوه القيمه والفالور ديال 37 اونص. واش غادي تكون 37 اونص يعني هي البوا ولا هي لا فالور الحقيقيه ديالو، ولا ممكن انه يقد يكون شارجي، ولا يقد يكون انه عاود باقي غادي يكون عنده دي بروغرام من هنا لقدام. المهم هادشي كامل هو اللي غادي نشوفوه غدا. عاود اللي عنده 3 ديال الكورس كيف ما قلت لكم، صعيب انك يعني تختار فين غادي تحطوش مع لي بروميير شانس ولا لا. انا غادي نغامر ونعطيه دوزيام شانس، مي ردوا البال اتونسيون الا كاين دي سوربريز راه كيجيو من غالبا من هاد الخيل هادو. لونطرينمون ديال اونري غرافا، لامون ديال اوليفي بيليي، غادي نعطي دوزيام شانس، مي كيبقى لكم واسع النظر. رقم 5، نيبالي. هاد المال ديال 3 سنين، مال اللي حتى هو غادي يكتشف هاد لا كاتيجوري ديال لي زونديكاب، وهاد لا كاتيجوري ديال لي زونديكاب كانتي نقدر نقول على انه عاود ريغولي، عاود اللي كيدير تقريبا كاع لي كورس ديالو اون فورم. شفنا مؤخرا في 11/7 دار لا كورس ديالو اللي كاينو انه غادي يكتشف هاد لا كاتيجوري ديال لي كانتي. ولكن بالمقابل فغادي يلقى لافونتاج انه غادي يكون مع ستيفان باسكي اللي كنعرفوا في هاد لا كاتيجوري ديال لي كانتي. مي كاينه واحد لاكورد ديال 15، ما عرفناش هاد لاكورد واش غادي يكون عنده شي تاثير في البودروم ديال دياب ولا لا في 1800. غادي على قبل لاكورد ندير واحد المغامره ونحطه في الخانه ديال دوزيام شونس. رقم 5، نيبالي. رقم 6، غلاسي بيك. هاد المال ديال 3 سنين، مال اللي شفناه يعني ربح لا كورس ديالو هاد العام هذا، وكانت يعني في الشهر 2 كان سيغمون على ما اعتقد. فمن بعدها كان وقف لا كومبيتيسيون حتى لشهر 6 ودار ديريكتومون لا رونتري ديالو في اول اونديكاب لي في اول كانتي. مالوغوزمون داك النهار يعني ما دارش لا كورس ديالو وما كانش شي حاجه كبيره. المهم شفنا مؤخرا دار لا فورم، غادي يعاودوا يرجعوه لونطوراج ديالو لهاد لا كاتيجوري ديال لي كان دي بلس. واش
باقي غادي يدير لنا غادي يدير لنا ان كورس نيجاتيف ولا لا، ما عرفتش يعني صراحة. هاد العود هذا فين ممكن أنا نحطوه؟ علامات استفهام بالنسبة لي على هاد العود هذا، فغادي نعطيه دوزيام شونس. رقم 7 بونتا كاناي، هاد المال ديال 3 سنين، مال اللي تا هوايا يعني كان موقف يعني مدة طويلة، موقف لي كورس يعني من شهر 12 ديال العام اللي فات لهاد شهر 7. وشفنا لا غونطخي ديالو في لي بودروم ديال الموند مارسون. فعاود لي غادي يجري اول اونديكاب لي زونديكاب عطاو 36 اونص د فالور. ثاني كورس من بعد واحد المده هو موقف لا كومبيتيسيون، فكاين شويه ديال علامات استفهام اللي غادي يخليوني نكتفي بدوزيام شونس لهذا الرقم 7. رقم 8، هاي ليدي. هاد لا فما ديال 3 سنين غادي تكون اول بارطونت ديال لونطرينمون جون فيليب دي بوا، اللي غادي يكون عنده جوج ديال لي بارطون في الكانتي ودوبلومون ريبريزونتي. وقليل هي المرات صراحه اللي شفت فيها جون فيليب دي بوا كيبريزونتي جوج ديال الخيل في كانتي. احتمال كبير لانه بريبارا ووجد وكان راد البال لهاد لا كورس هادي في لاجوندا ديالو. المهم هاد لا فاميل هادي فاميل اللي تقريبا كدير كاع لي كورس ديالها. شفناها في الكانتي ديال 8 7 3 بلاص، دونك كتبان على انها بيان بلاسي بلا فالور، عندها ليكسبيريونس في هذه الكاتيجوري هذه. فاللوجيك كتبان على انها غادي تكون باغمي لي يعني لي فافوري ديال الكانتي، علاش لا، وغادي تقلب علاش انها تكونفيرمي في هذه الكاتيجوري وتربح ميم الكانتي ديالها. دونك لوجيك بروميير شونس الرقم 8 هاي ليدي. رقم 9 ديكار، هاد لا فاميل ديال 3 سنين، فاميلا اللي شفنا في اخر كورس اللي كانت في لا كاتيجوري ديال لي ريكلامي، وكانت عندها لا كازاك ديال اغوستين نورمون، وبدلات لونطوراج ديالها وبدلات لي كيري، ودابا غادا تجري اول كورس ليها مع هاد لونطرينور جديد ديالها اللي جابها ديريكتومون الكانتي. فاحتمال كبير على انه بغى يدير لها تيست ويشوفها يعني واش عندها النيفو ديال هاد لي زونديكاب ولا لا. وبالمناسبه فغادا تجري اول اونديكاب ليها بهاد لا فالور هادي. الا كان لونطرينور ديالها كيتكلم على انه غادي يدير تيست وهو براسو يعني ديجا ما عندوش انيدي وما عندوش شي فكره على هاد لا فاميل هادي واش عندها لي موين في هاد لا كاتيجوري ديال لا، فغادي نكتفي انا بلا 3 كولون نحطها باغمي لي مور الرقم 9 ديكار باغمي لي مور. رقم 10 ماديسون افوني، هاد لا فاميل ديال 3 سنين غادي تكون ثاني بارطون ديال لونطرينمون جون فيليب دي بوا وديال لا فامي دي بوا، اللي عندها كما قلت لكم جوج ديال لي بارطون في الكانتي ديال غدا. فاميلا اللي شفناها دارت لا فورم ديالها وكانت ربحات لنا واحد الاونديكاب ب 33 د فالور، ولوجيكمون تبيناليزات ويعني داك لا كورس كانت ربحاتها غير مع لي فاميل، فتبيناليزات ودات 36 د فالور. غدا غادي تجري مره اخرى في هاد لا كاتيجوري ديال لي كانتي مع لي مال مع لي هونغار. صراحه شفت لي كورس الاخرين ديالها اللي كانوا في كومبيان على ما اعتقد كانوا دي كانتي بلس، ففي كل مره كان كيكون عندها دي كورد في الاكستيريور، سواء كيكون عندها لو 6 ويكون عندها ال 14. ممكن ان لي كورد ما كانوش كيساعدوها، ممكن ان التيران، ممكن ان البروفيل ديال الكورد اغوش ماشي هو اللي كتبغي. دونك كاينين شي هذه العلامات استفهام. غادي نعطيها كود كور ديالي هذا الرقم 10. نبغي نشوفها مره اخرى في دي كونديسيون زوينين باش نحكم عليها بالضبط، لان كما قلت لكم جوج ديال اللي كانت اللي فاتوا ما قديتش ناخذ عليها فكره كبيره، فغادي نعطيها ان شونس ونعطيها الكود كور ديالي. علاش لا درنا واحد ميزاجور غدا؟ فبروميير شونس للرقم 10. رقم 11 بودره، هاد الهونغر ديال 3 سنين، هونغر اللي هو غادي يكتشف هاد لا كاتيجوري ديال لي زونديكاب ولي زونديكاب كانتي. غالبا كنا كنشوف في لي كورسا كونديسيون، عاود لي كيبان على انه كيدير توجور الماكسيموم ديالو وديما كيحاول يدير لا كورس ديالو. فبدايه ديالو في لي كانتي ما عرفتش يعني صراحه بهاد لا فالور هادي شنو ممكن انها تعطي. لوجيك غادي نحطه في لي دوزيام شونس ونبغي نشوف لي ان كورس في هاد لا كاتيجوري باش يعني ناخذ عليه واحد الفكره اول حاجه. فهادو هما لي كورس، ممكن قد نكون غلط في هاد الاختيار ديالي، مي لو شوا ديالي غادي يكون هو دوزيام شونس. رقم 12 الان ديب، هذا المال ديال 3 سنين تكلمنا بزاف على الاكسبيريونس وتكلمنا بزاف على الخيل اللي ما عندوش بزاف ديال الكورس في رجليهم. فهذا الرقم 12 ديجا عنده افونتاج كبير انه ديجا مجري 11 الكورسه، دونك كيعرف يقرا وكيعرف يكتب بالنسبه لهاد الميتي ديالو، هاد الحرفه ديالو ديال لي كورس ايبيك. دونك عاود اللي كيبان على انه توا ريغولي كيدير تقريبا كاع لي كورس ديالو فالور 35 اونص. كنظن في الميليو ممكن تخلي لي ان شونس. كورد 14 حتى هي غتكون علامه استفهام، لان ما عنديش شي فكره صراحه على البروفيل ديال دياب. هادشي اللي كاين. 1800 اول مره غنشوفوا هاد العود في هاد 1800.
كاينين شي حوايج زوينين كاين شي حوايج خايبين، فهادشي كامل غادي يخلينا نحطو في الخانه ديال دوزيام شونس. و بارمي لي اون كاد نون بارتون الرقم 12. رقم 13 كيندي تايم، هونغر ديال 3 سنين، هونغر اللي اون بلان فورم، هونغر اللي شفنا دار بدايات يعني سون فوت بدون خطا في لي زونديكاب، وشفنا ربح اول اونديكاب اللي جراه كان في هاد الشهر اللي فات في ليبودروم ديال الباري لونشون ب 33 فالور عفوا، ولوجيكمون تبيناليزا وطلع ل 35 اونز. دونك لا فورم كاينه، فلوجيكمون خاصو يطلع في لي زيتاج ويطلع في لي كاتيجوري، فغدا غادي يجري اول كانتي بلس ليه، ولكن لا فورم كاينه. تيو باشلو 35 اونس كيف ما قلت لكم بالنسبه لي زونديكاب كانتي كتخلي شويه ديال لا شونس، فبروميير شونس الرقم 13 كيندي تايم. رقم 14 ني غوكاس، هونغر ديال 3 سنين. هاد الهونغر هذا اللي هو شفناه في جوج ديال لي كورس، كيبان على انه اول حاجه عنده النيفو ديال لي كانتي بلس، لانه سالا كاتريام في الكانتي ديال 8 7، وسالا تروازيام في لا لين ديال 15 6 اللي كان جرى مع الرقم 3 والرقم 5. دونك ما عرفتش الاسماء، ما بقيتش عاقل الاسماء ديالهم لانهم دونك باقيين خيل صغار شويه، دونك ما كنعرفهمش بزاف. فكيبان على ان جوج ديال لي لين غادي يخلوني نعطي ان بروميير شونس في البات تابلو لوجيك بروميير شونس الرقم 14. رقم 15 غانكور، هاد الهونغر ديال 3 سنين، هونغر اللي مش غنقدروا نقولوا عليه انه بزاف ديال علامات استفهام. 3 ديال لي كورس، اول اونديكاب، اول كانتي. صعيب انك تاخذ فكره على هاد العوده هذا، وصعيب انك تكون كتعرف شي على تعرف عليه شي حاجه كبيره، باستثناء لا كازاك ديالو اللي كنعرفوا ان سيليبر كازاك بالنسبه لي كورس. غادي نعطي دوزيام شونس، ونبغي نشوفوا في هاد لا كاتيجوري هادي ديال لي كانتي، ونشوف لي زونديكاب، ونشوف البدايات ديالو. دونك دوزيام شونس، ما عندي حتى شي فكره على هاد العوده دا، فلوجيك دوزيام شونس. اذا غنكملوا مع رقم 16 ديكسيون، هاد لا فيميل ديال 3 سنين، ولا سيليبر كازاك ديال لي فخير فارتمير، لونطرينمون ديال فرون هيد ولا مون ديال غيون الا كانت معلوماتي صحيحه. فهاد لا فيميل هادي شفنا جوج ديال المرات في لي كانتي بلس لا صوت لا صوره، ولكن مع ذلك فلونطوراج ديالو في خديريك هاد فكي انسيستيو يعني، وباغي يجري مره اخرى في هاد لا كاتيجوري هادي اللي ثالث مره. فكنظن على انه كيقلب على لي ريغلاج وكيحاول انه يلقى البوطونات اللي غادي يفونكسيونيو يعني مع هاد لا فاميل هادي. في البات تابلو كتبان لي لوجيك بروميير شونس لهاد الرقم 16 ديكسيون. اذا اصدقاء متابعين المرشدين ديال قناه اليوتيوب، كنشكركم بزاف اول حاجه، وكنتمنى للجميع حظ موفق. والاناليز ديال كانتي بلس راه سالات كيف ما قلت لكم، كانتي كيبان على انه ما غاديش يكون سهل من خلال التحليل ديالي اللي كيشفتو، فكاين بزاف ديال علامات استفهام. فاول حاجه كنتمنى لكم حظ موفق. ما عطيتش شي وصفه سحريه، فانا عطيت غير اللي بان لي انه ممكن انهم يساعدوكم في اللجوء ديالكم، ولكن كيبقى لكم حريه الاختيار في لا شونس ديالكم. فهادشي اللي كاين، والله يسهل على الجميع واللي يبعد علينا لي فويو ولاد الحرام. وتحياتي لكم والسلام عليكم. كان معكم عصام، نتلاقاو في اناليز جايه. السلام عليكم.